نور، راني نخمم فيك بزاف. ملي شفتك ماني نرقد لا ليل لا نهار. L'assemblée générale، عرفتوني شكون انا؟ حمدان، درتها. وعندك الحق. على بالي باللي ما كنتش ساهل بكري، ودروك ثاني مانيش ساهل. واش تسحق من عندي عثمان؟ اوه يا مي حمدان، انا حاس به. حسب الجمرة غير اللي كواتو خويا فتيتو. حتى حلماني كنت تاكل عليه باش نحل هذا ال restaurant. عمي حمدان راح، طيب بالك واش قال لي؟ مبروك عليكم الريفي. ويزا. حمدان، جيت اليوم نقدم لك صديق عزيز عليا. شحال نستنى شي spécial اللي راح يلحق ولاد الحومه، ما راحش يامنوا. باكم صح concours 100 مليون، شدوا شدوا ذاك الخير. انتيك باكيطه، زعما انت كيما ربحت حبيت تريب طفله. عمي حمدان، شارك. ايه، انت ثاني تشارك، لا تغسل الماعن، روح روح حالك. الفائز هو طباخ الحومة، هاد رمضان على سميرة تيفي.